خالد الترامسي. يا ريت السريعة. لا مش السريعة طبعا. السلام عليكم. مباراة سيف باشا ومزيد من الإبداع والتقدم إن شاء الله. ها؟ لما كنت أسمع لصوتك كان يدب النبض فيا، تتنفخ فيا الحياة كالنسور، أتنفض من بين ترابك أسوأ من عنتر، آلاف تتعجد لي المرابع، أبقى مضرب للحكاية وأبقى عنوان للحياة. ما انت شريان اللي ضارب في البذور، فيك ربي قد تجلى، قال موسى إني ربك، وانت بؤرة خير ما ينفد، بشرة الرب في كتابه، لدى بيها نداء ليوسف، بركة كانت بالمحبة، طيب خطى عيسى ابن مريم، فيك أسرى مصطفانا، فيك خيرة جند ربك، كبري أمة محمد، كبري أمة محمد. أنا بيكي أنا مبدع، بوصف لك أعاجيبك، كلامي فوض من نهرك، حروفها جزء من ذهبك ومن روعة أحاسيسك، على طرفك يكون هدي، رح أهديلك أطيبها وأحسنها وبروز لك معانيها، فتام برواز من الألماس ومن الياقوت ومن المرجان، وهنجش لك على صدرك عجود لون، وخضب لك على خدك كمان وردة، بهنت الروح بكل الروح، وسط جنتك مرتاح، تصيري لي كمان مفتاح، يفتح لي أعاجيبي ويشجيني، وكون علامة وسط علام، يصير طرحي في كل مكان، يطول ذكري في كل زمان. أنا ليكي ميزان مرجوح بصوت مطحوح، يخاف يجلج مزاج جيلك، يعكر لك صفا روحك ويبعد عنك الأحلام. أنا ليكي رح أطرد عنك الكوابيس، وأهلك لك كمان وسواس، رح أرجيكي رح أجرالك في أورادي تعاويذي، فصرت الناس وأهلك لك بهل خناس. أنا ليكي ملاك مرصود، وطعت ليكي ملها حدود، حصغلك كل مانيكي ونورلك لياليكي، بنور صافي ما تلجي غبار، ينجي الهم من الأرواح، وروح تبلو ويبقى براح، خفيف ظلك منين ما أكون، خفيف ظلك منين ما أكون.